السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبسعادة. معاكم سميحة حدليفي. النهاردة بقى وصفتنا عن سمك المكرونة السويسي، جايبهولكم من البحر طازة عليكم. بصوا السمكية حلوة ازاي، بصوا لونها عامل ازاي، بصوا ما شاء الله قلبها عامل ازاي ابيض وعامل ازاي. السمكية دي حبايبي بتبقى حجمها، يعني احلى حجم فيها بيبقى الحجم ده. ما تكبروهاش عن كده، عشان كل ما بتكبر السمكية دي بالذات عن كده اللحم اللي فيها بيبقى مفتل. يلا بينا نشوف بقى وصفتنا فيها عاملة ازاي. وعايزة اوريكم بس قلبها حلو ازاي. وعلى فكرة حبايبي المكرونة دي اصلا ليها مواسم، الموسم بتاعها بيبقى في شهر 11 وفي شهر 2. ومعانا كمان يا حبايبي شوية كوتسة بقى وشوية بلح البحر، جايين برضو من البحر طازة عليكم. هنشوف دلوقتي هنعملهم ازاي مع بعض، بس نبتدي الاول بتتبيلة السمك معايا. هشوف دلوقتي هقولكوا التتبيلة. هنبتدي نجيب دلوقتي حبايبي مع بعض، هجيب راس توم كبيرة او 10 فصوص توم كبار، وفلفل احمر وفلفل اخضر، فلفل حراق، وليمونتين كبار. هبتدي اجيب الهون بتاعي او المطحنة او الكبة، اي حاجة انتوا هتدقوا فيها الكلام ده، وابتدي انزل بكل الحاجات دي مع بعض. واركن الليمون دلوقتي على جنب. وهبتدي دلوقتي يا حبايبي هجيب معلقة كبيرة من الكمون. السمك يا حبايبي التابل، يعني روح السمك الكمون والكزبرة. وهبتدي اجيب معلقة كبيرة كمان برضو من الكزبرة اهو. احط شوية كمان عشان المعلقة بس مكانتش كبيرة. وبعد كده يا حبايبي هبتدي ان انا افرم الكلام ده كله مع بعضه. هفرمه، وبعد ما افرمه هنرجع نشوف هنعمل ايه تاني. بعد ما فرمت الحاجات دي يا حبايبي هبتدي اجيب بولة وافضيها فيها، وهعصر الليمونتين بتوعي. وهجيب برضو ربع كوباية صغيرة من الخل ضفتها برضو. وبعد كده حبايبي هبتدي ان انا انزل بالسمك كله في التتبيلة دي. خلينا متفقين اللي كل ما حجم السمك يكون صغير نعمله التتبيلة اللي هي بتكون سايلة زي كده، لاننا مش هنتبل سمكية سمكية، احنا هننزل بالكمية كلها وهنقلب فيها. هنقلب في التتبيلة دي السمك كله. قبل ما احط السمك هبتدي ان انا انزل بالملح، عشان احنا ما حطيناش الملح لسه. هنزل بمعلقة كبيرة من الملح اهو، وهقلب كويس لحد ما احس ان الملح داب. وبعد كده هنزل بالسمك قدامكم اهو، وهقلب بقى. اعذروني هشتغل بايدي. هتأكد ان كل سمكية اتشبعت بالخليط دوت. ليه بنعملها كده وما نعملش سمكية سمكية؟ علشان خاطر لو عملنا سمكية سمكية تحدق. وهنسيب الكلام ده كله يتبل ربع ساعة او نص ساعة. هبتدي اجيب معايا كمية كبيرة من الدقيق، وابتدي انزل بنص كمية السمك او شوية من كمية السمك بتاعتي بعد ما اتركنت شوية تتبل. وبعد كده يا حبايبي هبتدي ان انا اغلف كل سمكية بطبقة الدقيق. هنعملها مرة واحدة؟ لا، هنعملها مرتين. يعني هنتبل او هنبدر السمكية، كل سمكية مرتين في الدقيق. يعني بعد ما اتأكد ان السمكية بتاعتي خدت اول كفر من الدقيق هطلعها في الطبق بتاعي. وبعد ما اخلص كل السمك هرجع اتبلها مرة كمان او هرجع ابدرها مرة كمان. مش هتبقى كتير يا سمسم، لا مش هتبقى كتير خالص. هقول لكم الهدف من ده دلوقتي ايه. كل اللي كمان بيقول لي على الخاص اللي السمك معايا بيشرب زيت، انا بقول له يعني خلي الطريقة دي معتمدة عندك في طريقة القلي، وبجد هتعجبك جدا، وهتلاقي اللي السمك ولا شرب معاك زيت ولا اي حاجة خالص. بعد ما خلصت الكمية بتاعتي كده اهوت اهو، عملتها او بدرتها مرتين. هبتدي دوت بقية الخليط اللي كان فيه السمك هزوده شوية مية، وهظبط الملح بتاعه ونشوف هنعمل ايه. هبتدي اجيب الزيت بتاعي واسيبه على النار لحد ما يسخن جامد او يغلي.
وبعد كده اجيب التتبيله زي ما انتوا شايفين اهو، زودنا لها ميه وملح. دلوقتي هنعمل ايه؟ هنجيب كل سمكيه هنحطها في الميه دي، ونستنى ثانيه واحده بس لحد ما الميه اللي بتنقط فيها تنزل، ويا دوبك هنحطها في الزيت على طول. هوريها لكم دلوقتي بعمل ايه. اهو دي التتبيله بتاعتي اللي احنا زودناها شويه ميه وملح. هحط السمكيه فيها اهوت واستنى ثانيه واحده، وبعد كده اروح منزلاها في الزيت على طول. الزيت هيطرطش في وشنا يا سمسم؟ لا خالص، ولا هيلسعنا ولا هيطرطش ولا هيحصل اي حاجه. بل بالعكس، كمان الزيت هيفضل نضيف لاخر سمكيه احنا بنقليها فيه. طب هيبقى معجن او هيعمل طبقه عجين كبيره على السمك؟ لا، مفيش الكلام ده خالص. دي هتبقى طبقه رقيقه جدا كريسبي، هتعجبكم جدا جدا. هحط كميه من السمك عندي لحد ما الطاسه بتاعتي او لحد ما الحاجه بتاعتي اللي فيها الزيت تخلص، وهنسيبه لحد ما يتحمر. هسيبه براحته بقى لحد ما ياخد الطبقة الكريسبي. دلوقتي يا حبايبي معايا الجندفلي او الكوتسا او الماسلز، اي كان بلد بتسميه. بيتغسل ازاي؟ ده بنجيب حاجة كبيرة مليانة مية، وابتدي اللي انا بنزله في المية واسيبه نص ساعة لحد ما ينضف خالص. بنكرر العملية دي كذا مرة لحد ما الاقي ان المية بتاعته بقت نضيفة جامد. لو واحدة طفت على وش المية بنرميها، بتبقى فاضية من جواها مفيهاش حاجة. الحاجات دي او النقائق دي يا حبايبي بتبقى عايشة في الرملة، فدايما او اكيد هتبقى فيها رمل، فلازم نغسلها كويس جدا. طريقتها بقى سهلة جدا. هبتدي ان انا اجيب بصلاية متقطعة مكعبات صغيرة جدا جدا، وبعد كده اول ما احس ان البصلاية بتاعتي بدأت اللي هي تدبل او لونها يتغير، هبتدي ان انا انزل بالجندفلي. ونسيت اقول لكم اللي الجندفلي يا حبايبي نوعين، في منه الابيض اللي هو بنسميها عندنا ام الخلول، اللي بنشتريها على البحر دي وبنفضل نقزقزها، والبلح البحر اللي هو ده. بصوا، اول ما هيشم النار هيبتدي اللي هو يفتح كله. ما بياخدش دقايق على النار، يعني ممكن دقيقة او دقيقتين وبيبقى جاهز. بعد كده هنزل بفص توم متقطع او مفروم، الغرض منه بس الريحة مش اكتر. هقلبه كويس كده. بعد كده حبايبي هبتدي ان انا انزل بقرن فلفل حراق او رومي حسب الرغبة لو مش عايزينه سبايسي. وبعد كده هنزل بمعلقتين كزبرة مفرومة ناعم، وكملت نص القرن التاني فلفل احمر عشان اكتر لون بس مش اكتر. بصوا بدأ يفتح معايا خالص ازاي. على فكرة حبايبي الجندفلي دوت بيبقى يعني تسالي مش اكتر، يعني هي مش اكلة اساسية خالص. هبتدي انزل بمعلقة كبيرة او معلقتين من الخل زي ما انتوا شايفين كده، كنت بنزلها وانا بتكلم. وبعد كده هظبط الملح بتاعي، معلقة صغيرة من الملح. وبعد كده برضو سنة كمون وسنة كزبرة. عامة كل الأسماك بيتحط فيها كزبرة وكمون اهو زي ما انتوا شايفين. وبعد كده حبايبي هبتدي اللي انا اديله قلبة كده.
تقليبة كده على النار. لو وصلتوا لحد كده معايا انزلوا اعملوا لايك، واللي لسه ما اشتركش في قناتي يشترك عشان تدعموني، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد يا حبايبي. بعد كده هبتدي انزل بنص عصرة ليمونة وكده تمام قوي. كده خلاص جاهز للتقديم. تمام كده. بصوا بقى هوريكم واحدة. عايزه اقول لكم ان يعني كل الحته اللي من جوه دي هي في الاخر بتتاكل حته صغننه خالص كده، اللي هي باينه دي البيضه دي، يعني بيتشال الحته اللي من ورا دي وبتتاكل الحته الصغنونه اللي باينه دي خالص. يعني في الاخر زي ما بقول لكم كده تسالي مش اكتر. سبحان الله في ناس ليها مزاج الكلام دوت. يلا نرجع بقى للسمك بتاعنا نشوف ايه وصل معانا لحد فين. هبتدي اعمل الطرحه التانية زي ما انتوا شايفين كده، وانا قليت اول جزء. بصوا اللون بقى، بصوا شكله عامل ازاي. بصراحة شكله تحفة اصلا، واللون بتاعه جميل. تسلم ايدك يا زمزم. عايزه اقول لكم كمان اللي بصوا الزيت قدامكم نضيف ازاي، ولا في اي كلاكيع ولا في اي حاجه. وفي نفس الوقت كمان السمكه لونها ما اتغيرش ولا اتحرقت ولا الزيت ما يتحرق ولا اي حاجه خالص من الكلام ده. هتفضل ان شاء الله لاخر سمكيه الزيت نضيف معايا ومطلع السمك لونه حلو جدا جدا. نخلص الكميه بقى وارجع اوريكم بعد ما اخلص الكميه. كده حبايبي بعد ما خلصت الكميه بتاعتي كلها قدامكم. بصوا اللون بقى، يعني اتحداكم كان في سمكية لونها متغير عن السمكية التانية. بصوا كمان قلبه عامل ازاي، والطبقة كمان اللي من بره بصوا ولا عجين ولا اي حاجة خالص ازاي. طبقة كريسبي جدا وطبقة رقيقة جدا جدا. جربوا الطريقة دي في القلي، ومش للنوع السمك ده بس، لكل انواع السمك اللي انتوا بتقولوه. وده البقلاويز بتاعي، بصوا عامل ازاي. بصوا شكله كمان عامل ازاي، او الكتسة. يعني انا حاسه هو ليه اسامي كتير جدا يا جماعه، يعني عشان ما تتلخبطوش بس. فعامه نستقر على بلح البحر. وبألف هنا وشفا، ودي كانت اكلتي النهارده. يا ريت تجربوها. الاسماك مفيده جدا جدا جدا. ويا ريت بقى اللي وصل معايا لحد هنا يدعمني بقى بالاشتراك بتاعه الجميل واللايك. ما تنسوش اللايك يا حبايبي. وبألف هنا وشفا على قلبكم. وباي باي.